قال لك إقليم بني شنقول دي أراضي سودانية، وبعد ذاك بنوا فيه سد النهضة. بالله ده ما حقار يخلي حلايب وشلاتين يجي لإقليم بني شنقول؟ عليك دينك الزول ده ما ربط، ده ما متلبط. يعني يخلي الأراضي للمصريين لو طيب انت تخليهم يبنوا سد لشنو؟ المهم اروح قدام. أراضي سودانية. كذاب. وتنطلق من الأراضي السودانية اللي بنوا فيها سد النهضة. كويس. اللي بيهدد وجودنا كسودانيين وكمصريين لضرب السودان واحتلال أراضي سودانية من أصوصة، احتلال الكرمك والتوجه إلى الدمازين. كويس. وين الشعب السوداني؟ يا جماعة في احتلال. في احتلال. في دولة جات احتلت أراضينا. في بلد تاني جات احتلت السودان.